يلا يا الله. سيدي العزيز. اول شيء تطلع الصورة اللي تريدها، profile camera. انا في الساحة واقف لوحدي وانت هل شخصيتك عراقية الأصل؟ نعم. نعم. هل الشخصية مالتك تبتسم؟ تبتسم. شو لا هي مبتسمة ولا هي ما مبتسمة؟ شخصيتك عندها شيء فوق راسها؟ شفقة مثلا؟ لا. شيء فوق راسها، اقصد اي شيء، حتى لو اي شيء. ما فوقها اي شيء. هل شخصيتك ذكر؟ Yes. هاي محجبة يعني، شو اسمه؟ انا Okay. سؤال مهم، هل شخصيتك تستخدم الميكروفون؟ الميكروفون اكثر شيء من تطلع يعني يمها. هل الشخصية مالتك لون وجهها ابيض؟ لا. يا خلص. هل شخصيتك عطوانية الملامح؟ لا، يبي شخصيتك عطوانية؟ إيه. خلاص، انا اقول هاي الشخصية. لا لا.